كل واحد يجي لمدينة المنستير ورا المطار إلا ما يلاحظ وجود آلاف فلامون روز نحام الوردي في مدينة المنستير. كل نهار تلقاو آلاف الطيور النحام الوردي الفلامون روز يجونا برشا، يهاجروا من دولة لدولة يجونا لحنا المنستير ورا المطار بكثرة. لكن شوفوا المصب الزبلة اللي وراه تو هذا المصب العشوائي حسب رأي سامي منصور. ديما نعطي رأيي الخاص، حسب رأيي ماهوش مصب قانوني، عشوائي. كيفاش عشوائي يعني؟ نعطيكم أنا رأيي وانتم الجمهور عليكم انتم تكملوا. هل يعقل مصب كما تشوفوا؟ أول حاجة مفيش جرياج عالي باش يشد الشكاير اللي يطيروا من غادي. كي يطيروا شكاير لما غادي يعني شكاير بالريح الساشيات احنا نقولوا يطيروا ويمشيوا للوتلة المطار في وجهي يعني يجيو على الكراهة في الكياس. دونك أول حاجة ما فيش جرياج شنو معناتها جرياج؟ يعني في جرياج باش الساشيات ما يخرجوش من غادي بالريح. ثاني حاجة ما فيش هما كيما الدربيقوم احنا نقولوا تقريب كيما احنا نعملوا السطوحة كيك. يجي هو المصب يجي يحفروا له اللوطة وبعد يسكروه يحطوا الجعاب متاع الغاز واللوطانية اللي احنا نقولوا البرودوي المسمام كيما الزيوت اللوطانية يجبدوهم بعد يلوحوهم بعيد. احنا في الخارج يعملوا كيكة وهكا الزبلة الكل هي تتغلف نورمالمون بالدار بيقوموا يسكروها من الفوق. بعد يسكروا المصب الزبلة وتنجم حتى تبني عمارة بجنبه. هذا في الخارج. بالنسبة لتونس اللي نشوف فيها يعني أول حاجة في شي جرياج تعمل تالي. ثاني حاجة موش محفور اللوطة وما فماش ستيل دربي قوم هكا باش نسكروا عليه اللي هو يعملوه. بعد يصبوا الزبلة بعد يسكروه كي الكورة كي العظمة ويحطوا منه الغاز يطلعوا منه الغاز واللوطة لليكير اللوطاني البرودوي المسمام هكا يجبدوه بالكاميونات ويطيشوه بلاد. فما خدمة حاسيلو ما تجيش خدمة كيكا. دونك يعني تفرجت برشا فيديوهات قبل على المصبات الزبلة في إيطاليا في فرنسا في العالم الكل ما يخدموش كيكا. الخدمة اللي راهو فيها احنا غلطة راهو مش كيكا. مستحيل مصب زبلة يصب تراب يصب زبلة كيما كيكا وتدمم مستحيل. دونك شنو يصيروا بصب الزبلة في مستير مصب الزبلة؟ دونك باش تشوفوا ساشيات الكحول بارتو غادي شجر خاطر ما يشد. دونك ساشيات الكحول بارتو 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 بارتو. ساشيات الكحول البلاستيك اليوغورت و كما تشوفوا الزبل. دونك الزبلة كي هكا الزبلة الكلها شوفوا من غادي حتى هيك ولات جبولة متاع زبلة. اللي يحب يعمل مصب يا تعملوه على قاعدة يا ما تعملوش مصب. ما يجيش كيكة خدمة راه. مرة نهبط لكم فيديو كيفاش نستخدم قبل المصب وفي كمية معينة. مصب الزبلة يتسكر يعني نخدموا مصب نسكروه بالدربيقوم يبدا كي الكورة هو بالدربيقوم نلحموه يقعدوا كان متاع الغاز مش كيكة. واللوطة فما ليكير فما برودوي يهزوه بعد اللي يقتل المسمام اللي يقعد الشيء متاع الزبلة يحطوه في بقعة بعيدة برشا. ويلزمك تلبس يقتل جملة معناتها يلزمك تلبس الماتريال متاعه. دونك شنو عندنا ايش عندنا هوني؟ عندنا زبل المطار هذا مقابلكم. شوفوا الفلامون روز مقابلكم هاك المطار هيك التور كلها فلامون روز هيك مطار المستير. الريحة تمشي الغادي تمشي للوتلة كما الوتلة اللي تشوفوا فيهم الساشيات هذوما تشوفوا فيهم يطيروا يمشيوا الغادي هاك الطيارات باش تاخذوا فكرة. طيارة هابطة دونك مصب الزبلة اللي يقول مصب الزبلة قانوني بصراحة تفرجوا على الفيديوهات كيفاش يخدموا العباد في اوروبا ما يخدموش كيكا راهو. مصب الزبلة يقول لك قداش فيه من طن سي قداش فيه من طن مش عنده قدام من عام واحنا نعبيه من الثورة لتوا احنا نعبيه ونقولوا مصب زبلة. ما تسماش مصب زبلة كي تسمى بالفيتاسيون زبلة ولا قال لكم مصب قانوني. وزارة البيئة ورينا يا وزارة البيئة مولاي ديما انت تحكي على البيئة وتعس على البيئة. قبل الثورة نعرفوك تعس برشا وتو وينك تو وزارة البيئة؟ على بالك وتلة قبلنا وتلة غادي ولا على بالك عندنا فلامون روز ملايين الفلامون روز يجوا المستير كلها الساحلين ومستير
كل عام. على بالك ولا على بالك مصب الزبلة ماهوش قانوني ولا ما على بالكش؟ ولا يقول لي قانوني ورينا بربي. أول قرياج ما عندوش، قرياج اللي يشد الساشيات هذه مازلنا ما حكيناش على المصب، ما فماش. دونك عندنا مشكلة في تونس نخدمو كعور أو ديزل العور. دونك هكا مثلا ستيل، وهذا الفلامون اللي تشوفوا فيه تاخذوا فكرة بربي تشوفوا الكمية اللي عندنا. كان جات في العالم هذا أوروبا راه محمية، رحمة صغار يمشيو الغادي ويشوفوا ناس تقري عليه هذا دروس، هذا يجيو سياح كان جات الدنيا والدنيا. لكن أغزى شنو عندنا في نستير، شوف كله فلامون روز، شوف أغزى كلها وراها زبلة، مصب زبلة. قولوا لي قانوني، وين القانوني بربي وين القانوني؟ قولوا لي وين القانون؟ انت قرياج ما عندوش، ابسط حاجه قرياج عالي على المصب ما عندكش. يصب الكاميون نتاع الزبله وتضرب الريح يجي وجهي، يعني ساشيات الكل في وجوهنا. اول حاجه. اثنين، ما يجيش الخدمه كيكه، ما يجيش لعمره مصب الزبله يجي كيكه، يتسكر مصب الزبله يتسكر كي الكوره وتنتاع من العماره بجنبه زي. يعني مصب الزبله في ايطاليا في وسطه عمارات عادي جدا راهو، يعني بجنبه عمارات ما عندوش مشكلة راه. صب الزبلة يسكروه كيما احنا نعملوا سطوحة باك الدربيقوم، هم يلحموا كيكة ستيل كيكة وبعد يسكروه من الفوق. فما متاع الغاز انستالاسيون، فما البرودوي عملت لكم مرة برنامج وصورت لكم ايماج كيفاش يجيش كيكة. واغزر توا القاعة، شوفوا الزبل وين تجي، مسخ لك الماء متاعنا، والفلامون روز يشرب من الماء يلقاه مسخ. دونك شنو يصير؟ بوليسيون، والماء ذا يتعدى للبحر باش تاخذوا فكرة راهو يجي من البحر. والناب متاع الماء متاع الناب متاع الزبلة تعدم، يدخل فيها البرودوي متاع الزبلة تولي تعدم، تولي المياه الجوفية تولي لنا مسخة بك البرودوي متاع الزبلة، كل ليكير شنو نسميوه احنا، البرودوي اللي يبدا اللوطة بالزبلة، برودوي يقتل هكا، يقتل يضرب مع الناب متاع الماء يقتل مسمام. دونك الناب متاع الماء كما تعملش دربيقوم اللوطة كيما ستيل دربيقوم هاك اللي تونشيتي على القاع. النكتة ما يلزمهاش تتعدى للأرض، لأن كان تعدى الأرض الجوفية تمسخ لك الماء يولي الماء كيما هكا. لو قلت لكم راهو المصب الزبلة فيه ديتايات، فيه خدمة وما يجيش كيكة، ما يجيش بالطول. دونك مصب الزبلة ما يجيش خدمة كما كيكة، ما يجيش. العمر ريت يعني كيلومتر مصب زبلة، يحفروا العباد يحفروه بالتراكسوات وبعد يهبطوا في الباش هذا كيما الباش احنا نقول تاع لي طونشيتي، وبعد الزبلة تتحط وتتعمل يدموها بك الوحدات، وبعد يتنحى منها كليكير هكا يعملوا له انستالاسيون يجبدوه بالماكينة ويلوحوه في بقعة بعيدة. فيها خدمة راه. وعندنا قرياج على المصب باش الديشي الكواذغ اللي تشوفوا فيهم هذوما كلهم ما يلزمهمش يخرجوا من غادي، تو بارتو نعطيكم بارازار يعني. اما كان نمشيو لك الاشجار اللي غادي الزيتون بكله ساشيت كحل. دونك الفلامون روز كان جات الدنيا راهي هذه حماية، هذه محمية دولية تسمى محمية. شوفوا قداش من ملايين الفلامون، شوف مازال راهو قدام، مازال عندنا برشا ملايين الفلامون روز يجون مستيرة. يعني وزارة البيئة إلى متى باش تقعدوا كيكة يعني؟ شبيك مؤخرتنا برشا في الخدمة. راهو المصب الزبلة ما يجيش كيكة، راهو ما يجيش، بلكن تخايبونا ما نعرفوش التوانسة المصب كيفاش يخدموه. وبعد يطلع لي واحد يقول لي مصب قانوني، يا ولدي راحنا نعرفوا كل شيء التوانسة، راحنا نفهموا كل شيء. انتم تحبوا تردوا قانون، ردوا قانون، حطوا ما عندكم الصنعة تعملوا حاجة بعد تقولوا قانون. ما هم سايبينكم الناس، ما عندكمش كنترول. الشعب التونسي كل واحد لاهي بخبزته توا، كل واحد لاهي بحياته الخاصة. يقول لك اش ما دخلني يعني في المصب الزبلة، واش ما دخلني في الفلامون روز، واش ما دخلنا في الطبيعة. وبعد الماء يقولوا علاش الماء يقتل يا سامي؟ هو الماء اللي يقتل، لأنه المصب نتاع الزبلة اللوطاني هو اللي يقتل، هو اللوطاني هكا هو اللي يقتل.
شوف هذا كولير متاع مين، الناب متاع الماء اللوطة تتمسخ الزبلة. كل واحد في فرنسا وإيطاليا يخدموا مصب الزبلة، طلع منه الفلوس، طلع منه الغاز، طلع منه حاجات أخرين. ما نحبش ندخل الموضوع هذا، ما تعرف التوانسة ما يفهموش برشا من المواضيع هذه، ما نحبوش نحكيو برشا. نشوفوا أثيوبيا وين وصلت، كان تحبوا تشوفوا أثيوبيا شوفوا أثيوبيا، كاميونات الزبلة تهز غادي وتطيش ومسيبة الدنيا كلها مسيبة، حط رمل حط هذية هكاو. احنا عندنا حلول يوميا متاع وقتيا وكاو، الحلول وقتيا والمستقبل. باي باي حبيبي. دونك الناب متاع المياه هي اللي تتهلك، اللوطة المياه الجوفية هي اللي قاعدة تتهلك. الفلامان روز كما ريتو، شوفوا الفلامان روز قداش عندنا في تونس. وبعد يقولوا لي حماية البيئة ولا حماية، ولا حماية البيئة؟ والإنسان ما حميتوش من البوليسيون. زبلة في مدينة المنستير ما نجموش نحفروا بقعة بعيدة، نحفروا ونخدموا على قاعدة مصب زبلة كما العالم كما طلاي. نجموش نخدموا نحيروا تسخيب التوانسة نعملوه، راهو فاسيلمون، راهو المصب الزبلة نجموا نخدموه التوانسة، راهو حكاية فارغة. لكن نخدموا عشوائي كما تشوفوا نتوما، بوليسيون قرياج ما فماش للساشيات الكحول وكالزبلة اللي يطيروا بالريح. التونشيتي اللي نسكروا بيه الزبلة من اللوطة باش ما يتعداش الديشي، كالزبلة كالديشي يتعدى في الناب اللوطانية ما عندناش. وين كاريتو رحنا شفناه طالع على الجنبات، وين على الجنبات. مرة نسمع واحد يقول قانوني، وين قانوني بربي؟ وريني كيف بيسكروا الزبلة من الفوق، كيف بيسكرها تلحمها يلحموها، راهو يسكروها هما، يخليهم تاع الغاز الفوق هيك طلع منه الغاز. موضوع آخر، خلينا ما نحبوش نحكيو في مواضيع الناس ما تفهمناش. دونك هيك مطار المنستير، هاكوما الوتلة مقابلينكم الوتلة، هيك الساحلين على اليسار. واحنا نقولوا لكم الناس كل نقولوا لكم وزارة البيئة يعني كم تتلهوش بالبيئة متاعنا للمستقبل، وقتاش باش تتلهاو؟ قاعد نشوف فيكم حلول وقتية، حلول وقتية ما نجيبش نتيجة راهو. دونك النتيجة احنا توانسة لازمنا نخدموا على المستقبل. علاش ما نخموش القدام؟ علاش ما نحبوش ندفعوا نخدموا حاجة راهي سهلة، راهو مصب الزبلة يعني كي تتفرج على الفيديوهات هي تونشيتي، راهو بالبرودوي يلحموه، رولوات يلحموهم كبار كي الكورة بعد يسكروهم من فوق هما. وعندك هيك البرودوي هيك اللي يقتل اللوطاني اللي يهبط في اللي نابدوه هذوما يهلكها، هما يجبدوه بعد يجبدوه بك الكاميونات بالطرمبة، يجبدوه يعملوا له الانستالاسيون من الاول، كل شيء من الاول. يعني كي تراها انتوما وبعد نزوزوا منه فلوس بالغاز و نعملوا برودكسيون برشا حاجات يطلعوا منه الفلوس. الزبلة الناس مش يخسروا فلوس، يطلعوا الزبلة يطلعوا فلوس. لو قلت لكم المشكلة التوانسة ما تعرفوش لما انت نصب زبلة، ما تعرفوش، نجموا تعرفوا الا ما تفرجوا على دوكيومونتير كيفاش يعملوا المصب، شنو يربحوا، شنو تربح في المصب، كيفاش تسكر عليه، كيفاش تعمل، كيفاش تحمي التربة متاعك، المياه متاع الناب دو متاعك من الزبلة. وهيك تفهم اللي احنا نربحوا مش نخسروا. اطلاين الكل كيكة، الاوروبي الكل كيكة، شبينا احنا في تونس؟ لازمنا واحد يقول لي صفاقس ما عندهاش مصب، والاخر يقول لي سوسة ما عندهاش مصب، وتونس ما عندهاش مصب، وتشيكوسلوفاكيا ما عندهاش مصب، والدنيا كلها ما عندهاش مصب. دونك احنا الناس كما خموش في المستقبل متاع تونس. عليك العوض ومنك العوض الحقيقة. هذوما ملفات لازمكم تناقشوهم. يزينا من ملفات الماستر اللي قاعدين شادينا في الفيسبوك، مغني، مسرحية، فيلم، هذا أخذت، هذه طلقت، هذه شدت الحبس، مواضيع لها علاقة لها بتونس. شخصيات معينة تجبدوا عليهم فيسبوك كامل يوميا سلمتوا في البيم وشدتوا في البردة. أخويا شوفوا ملفاتكم. البوليسيون الماء يوميا قاعد يتقص في مستير، في سوسة، في صفاقس،
حفوظ ما عندهاش ماء. حاجب العيون اسمها حاجب العيون ما عندهاش ماء، عندها ماء جافيل الناب نتاعها اللوطاني، يعني فما مشكلة عندها في المياه نتاعها، ماء جافيل ماهوش ماء عادي، فما مشكلة. انا نحكي عليهم توا هذوما كان لوجوا المشاكل تو نقوم نحكي عليهم اني توا. اذا التوانسة الماء المطر وين يمشي؟ لماذا ما حافظناش عليه؟ لماذا ما خدمناش يعني احنا؟ لماذا ما نعملوش دي ريزرفوار كي تصب المطر يمشي للريزرفوار وبعد نصفيوه وبعد يمشي للديار؟ علاش نستناو في السد هذا، سد سيدي سالم ولا سد عبد السلام نستناو يشد يجينا ولا سد؟ الى متى ما نخدموش على ارواحنا ونحافظوا على المياه نتاع الامطار نتاعنا، نحافظوا عليها، خليوهاش تمشي للبحر. لو ماشي للبحر فما بلدان في العالم ما تصبش المطر بها 4 سنين عندها ماء. منين الماء؟ منين؟ نقولوا ابيار، ايش بينا ما نعملوش ابيار احنا جوفيه؟ علاش حاجب العيون فيها الماء اللي تباع بالفلوس وهي ما عندهاش ماء؟ علاش حفوظ ما عندهاش ماء والماء اللي بيع بالفلوس عندها شركات 4؟ علاش؟ فقتوش بحاجه انتم؟ ما ضربتوش الخيوط وقلتوا ما يكونش لاقيين بها حفوظ حاجب العيون في دولة أخرى، ايش في تونس هيك؟ والعديد من المدن. توجان ما عندهاش ماء، توجان حلت الماء يعني حلت شيش ما فماش ماء. قال لي ما عندناش ماء، نسخيبوا توا قص الماء، قلت له سامحني قص توا، قال لي لا ما عندناش ماء. عاود لي خويا بربي ما زلت ما سمعتش، قال لي احنا نجيبوا بالستارن، توجان نجيبوا بالستارن، احنا ما زلنا ما عندناش ماء، فيها جبولة ما نجموش نعملوا حاجة. المياه نتاع الامطار نعملوا لها كيفاش تهبط وكيفاش نحصلوها وكيفاش نعطيوها. يعني توجان ما فيهاش ماء. البلاد اللي قبلها كي عجبتني يعني مزيانه، زلطن ولا سما مزيانه برشا، كي عجبتني، كي عيني ضربت فيها ضربه نشوفها في مشاريع سياحيه عالميه. دونك عندنا نوع اخر بخلاف الفلاموروس. واحنا على اليسار خلينا نوريكم بربي شوفوا قداش عندنا من انواع الطيور مهاجره، عندنا الكل هون يا رب. شوف دونك في تونس انا مشيت لحاجب العيون واني نصور لكم وسط البلاد، لقيتهم عاملين وقفه احتجاجيه للسونيل، لقيتهم متعدين اسامي، قالوا لي وينك؟ عندنا وقفه، مشيت معهم ديريكت. شبيني قلت لهم اني من نستير ما نوقفش، نوقف معكم بالطبع. موضوع المياه هي موضوع الناس كل، موضوع اني وانتم والناس كل مع بعضنا. شنو خاطر انتم حاجب العيون ما نقعدش معاكم؟ كيفكم يعني تونسي. دونك المواضيع هذه في الفيسبوك ما فماش، ما شفتهمش موضوع يزبدوا فيه في الفيسبوك يقولوا والله حاجب العيون المياه نتاعها جافيل، ريحته جافيل وتقتل، وعندهم هذوما الدياليز كلهم بالدياليز خاطر يشربوا المياه نتاع هذه حاجب العيون. علاش الموضوع ما يجبدوش في التواصل الاجتماعي فيسبوك؟ علاش لاقيين ممثل ومغني وكا ونفس الكونسيبت في الفيسبوك؟ يعني البارح واحد بعث لي مساج قال لي سامي تتفرج على الفيسبوك؟ قلت له والله لا ما عنديش معلومه، حتى اصحابي وصيتهم واحد يبعث لي معلومه نبلوكيه. ما نحبش الموضوع هذه طلقت فنانه ومغني طلق وهذا سرق دجاجه، ما نحبش المواضيع، ما نحبهمش. واحد عمل اكسيدون ما نحبهمش، حتى اصحابي بعثوا لي من الاول بعد قلت لهم سامحوني ما عادش تبعث لي حد مساج، ما نحبش. ولا باست الاخر في البحر يضرب في الاخر، ولا مواضيع هذه كلها حكايه فارغ. ايش مواضيعنا؟ مواضيع سامي منصور مواضيع يوميا، مياه، ستيك، ماء، ضوء، هيك جونا نتنفسوا، دلع، بطيخ، حوت، الحم، معيشتنا، شنو صعوباتنا، شنو مشاكلنا، طقسنا، هيك. تلاقي لي ممثل وممثله ومواضيع تافهه. الوين المواضيع؟ اعطيونا مواضيع على الماء. قولوا لماذا الماء قبل الثوره عندنا وبعد الثوره ما عندناش ماء؟ علاش؟ لماذا ما تطورناش؟ باش تقولوا نسبة السكان قدمت، اوكي يعني معاكم، اوكي قدمت نسبة السكان، اوكي يعني معاكم، باهي وبعد؟ باهي السكان كثروا وبعد؟ احنا التوانسة ما قدمناش، ما نعملوش سترنات اخرين، ما نعملوش موتيرات نعملوا مياه ابار ونجدوا بهم الماء كما حفوز ولا حاجب العيون ونعملوا حاجة مزيانة ونحطوا لهم في متاع السوناد. الدنيا تطورت،
ما عادش تو واحد ما ينجمش يحفر القاع يحير في 50 و200 متر. الدنيا تطورت، الدنيا الماتريال تطور، التكنولوجيا تطورت، الساتليت خدام. تعرف الماء قداش يهبط في البقعة هذه؟ اي نطلع ويني نجبدوا من هوني ونعطيه للناس. يا اخي بوان ما زلنا ما تطورناش، احنا ما تطورت الدنيا، تطورت العالم، تطور التكنولوجيا، تطورت. عارفوا مشكلة في تونس ما عندناش نقد، النقد اللي لازمكم تنقدوه ما فماش. هاكا الواحد سامي ما يتفرجش على الفيسبوك، ما نتفرجش على الفيسبوك. ساعات واحد يلومني جزيري يقول لي ما تعرفش عنا في الجزائر، نقول له راس امي لا نعرف شو فما في تونس. هاي نقول له رحمة امي لا نعرف شو فما في تونس، ما نعرفش، مش في الجزائر والله في تونس. ساعات جزيري يبعث لي يقول لي ما سمعت شيء، ما فيش، يقول لي على الجزائر، نقول له والله لا عندي معلومة على تونس. تونس ما عنديش عليها معلومة، ما عنديش، ما نتفرج لا غالي، ما عنديش وقت باش نحل فيسبوك. وكان حليت الفيسبوك نحكي لكم على لايف ونقول لكم بربي اليوم حليت الفيسبوك نلقى نفس الموضوع اللي يحط فيه فلان وفلان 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 وفلان، راهو يزيو وكاو يزي. حطيت ولاية باجة ما نقلوش الناس الكل، كوبي كولي لا، والصفحات الكل تنقل يزي. هاكا فما صفحات حطوها كاو يزي ويكتبوا بربي من صفحة شكون، نعطيوها قدرها الاخر. كتبتها قفصة سنقولوا صفحة قفصة مثلا، ما فيها باس، ما فيها باس. صفحات تتعب وتصور ويجي واحد ياخذوهم ويحط كوبي كولي هكا، موضوع هذا تسرق فيه من باج يحط في باج، ما هو اعطيها قيمتها الباج كما يعملوا في الانستغرام، يحطوا ليان واعطيوها قيمتها. يعني كل حاجة كل باج تعطيوها اسمها، مش واحد عنده باج يتعب والاخر يعمل كوبي كولي. اعمل وحدك فيديوهات، ولا اسمه صديقي المولي يصور بالدرون وتعب ويبات في الشارع ويبات في الجبولة ويبات في الخيم ويصور ويعمل صور مزيانين بالدرون ويعلم بها ربي معناتها وبعد تجي صفحات في تونس سياحية تهز تصاور متاع المولهي وتحطهم في الصفحات اللي عندها 3 ملايين ابوني، تحطها وحط له اسمه الاخر، حط له اسمه المولهي، تحط له اسمه تعب ويعلم به ربي معناتها كيفاش تعب، وما يحطولوش حتى اسمه، مام اسمه ولا باجو ولا تاقيل واسمه ولا نقعد بيت. يعني انسان تعبك، نعرفه واني شخصيا نعرفه وشفته في بنزرت كيفاش يصور، حضرت على حشية هو يصور صور تونس الكلها متاعه هو. اي بحر تروه بالدرون، هو مصور تصويره هو، قاعد يخدم، قاعد يعمل في مجهود، خيمة كاميرا درون بصعوبات ما عندوش حتى، ما تعرفوا الناس كل الدرون سي ريسك يعني، ويعمل ميكساج ويعمل ويصور ويركح ويزين في تصاور مزيانين. بنزرت باجة برقة مهدية، كل الصور اللي تراوها في الجمهورية التونسية هي متاع المولي. تحية ليه على المباشر. الأمام إلى الأمام، حاول أنت كيفاش توصل للعالمية. دونك عندك ما تقول امين، نقولوا لك الى الامام، وان شاء الله نشوفوك في معرض وحدك، تعمل معرض صور على تونس ونكرموك الناس كل، وانا اولهم الحقيقه نكرمك. الى اللقاء الناس كل، باي باي.